الله على يعين، والله يا ليل، والله على من سبح الله ابهامه، اذ تختلف الافكار من جيل لا جيل، لكل قلب من القلوب انسجامه. شوف للبقرة والنار حتى التماثيل عباد، كل الراضين عن نظامه. وانا لو ما به رسالها يا جبريل على سخف قلبي وصادق هيامه، وملاوع الونها وجر المواويل، لقيتني من عابدينا الحمامه، لهودلت ما بين خضره المشاتيل، او نوحت من تحت عوده الثمامه. فالحمد للي بعد توراها وانجيل، خلى من القران مسك الختامه، الصادق من الدمع ابجلها تبجيل، وعز منه طبعنا الابتسامه. وانا من الثنتين معايا توكيل، يالله اسالك بالعفو والسلامه، خريج جامعه القشره والغرابيل، لا تكلم ما جهلت كلامه، وحكومه الدوحه ما فيها رياجيل، حكومه الدوحه ما فيها رياجيل، استثني اصحاب السمو والفخامه، وان كان فيهم حطهم حسب ما قيل في خانه اصحاب الرداء والندامه، ما ينصرون الشعب لو لحقه الويل، لو ينصر الاسلام راغب علامه، للذي طيب ولا في يده حيل، عيب علي بين الرجال اتهامه، يا ليت عندي من ذكاء احمد زويل، واصنع لهم اقوى دواء للرخامه، مجربه اما طلع طلعه سهيل، ولا احفر ولا قبر واعطوها خامه، يا حافظ ابراهيم يا شاعر النيل، قصر الخديوي ما حقرنا مقامه، لسار مالي في ركونه مداخيل، اخترت قصر الحصن ولا اليمامه، سلم على راعيه سلامه تبجيل، ولابد ما يوليك بعض اهتمامه، وشلون يسمعني بذون المهابيل، وشوفني بعيونه زرق اليمامه، لسار ما بيني وبينه سواميل، لو انه يسلم وصلني سلامه، قل للعدو لا يقعد يحط ويشيل، للحين حقوي ما تراخى احزامه، الحوت وسط البحر قد ياكل الفيل، اللي تفر الضاريه من امامه، لكن فوق اليابس الفار ابو ذيل، الحوت ما هو يستطيع التهامه، فما بالك بسبع الى روح الليل، لا ناشد عنها ولا عن ظلامه، ما له عذر لا يقعد يحط ويشيل، انا مواطن له حقوقه وكرامه، وهو بنادم راس ويدين ورجيل، لو يكتب اسمه بالمطر في الغمامه، لو يكتب اسمه بالمطر في الغمامه، بالله وانا مواطنه لا حقوقه وكرامه، وهو بنادم راس ويدين ورجيل، لو يكتب اسمها بالمطر في الغمامه، لو اني اهون من عسايف بن عقيل، اللي مراقيبه المعالي مرامه، اللي اني اصعب من فحوله المناهيل، اللي ما تقدر خصمها في منامه، واوهام عدواني مثل كذبه ابريل، شهر ما يسلم من مكايدها عامه، سل صحبي الطيبين المشاكيل، اللي لهم راس المقامه وسنامه، الى حصل منهم خطا جعلها السيل، اللي على نجد حدر من تهامه، أسرفت في تدليلهم خير تدريله، وخليت حب المغفرة لي علامة، في لا كتبها الله وعصبت بالحيل على حد منهم، في لا كتبها الله وعصبت بالحيل على حد منهم، حفظت احترامه ما يسمع إلا قولتي، ويله الويل بخاصمه منا ليوم القيامة، ولقبل علي وأنا ما بين الرياجيل، أقوم وأطلق عليها بكرامة بقلبي بقلب الضعيفة المهيبين، لكن أحب المرجلها والشهامة، وهذه شخصيتي دون تمثيل، وما حلها الله لي كفى عن حرامة، ثقلت والحملة على غارب إشعيل، واشتالها وقفة يسحب اخطامه، وفلقت والبندق وسرجت والخيل، وطحت فابو زيد الهلالية سلامة، من يلبس الجلبابة فوق البناطيل، نلبس لها الطربوش فوق العمامة.